رئينا ممنا ندحر زي في قدلنا خوينس خمينا نمرقو زل العالم هيوتي مس كريستوس كي تفلخو عمري حسابي مسو غير نكنبر زل العالم هيوت نكورس كتحجزن تخيل من يعني املخوت ناس بيت كريستيان بس ناس لسجدنا ايكونن ننشتي غزي يزمسل دق سبات فاليو خمزه يغبر خون مبر ناتكن فالي ا كريستوس مسرت غير كنت قصيلكن وش ميس لبخن زامنو ነገር ተኮይኑ ወውጭው ኤክስፕረስ ይገብር ይባል በአሰበብ ገሩ ሰሃምዝ ስለዝ ገበርቲያ ሃምዝ ስለተخدنت ያዝ በሐል ነገር የለ ወይ ሰሐይታህንያ አዳም እንኳን ይተሳቀዕሉ አሰሐይታህንያ ይተሳቀዕሉ ዲያዳ ዋን ስቴት በመታይ ዓይኒ አትረዘላ መድፈር እንደህር በዚሁ ቅድመ መርዓና ይዝሙት ኤክስፒሪየንሳት እንደህር በዚሁ ትምኒታት እንደህር በዚሁ ሐደሰ ሰልፍ ኮንትሮል እንደህር ዘይሉ to the extent ጓልስ ካመድ ፋርስ ካመጣል كم عينت سيلف كنترول እንደህር ዘይሉ ታይ ማለት ካብ ተፈጥሮ ወዲቁሎ ማለት ወላ እንቶም 12 ሚሊዮን ሱም ከተخدሉ ዲኹም ታይ ማለት ሱም ኮድ ተደለም ኮድ ይخሉ መንበር ሐሳቡ አይቀይር ነህይወት መገድና احنا ምስ ክርስቶስ አምላኽና ነብረላ መገዲ ቅዱስ ቁርባን መኻና ገሊጽልና አይ ዶንት ኖ ማዓዝ ከምዛ አይነት ባህልታት አድና ከምዛ አተወ ኣብ ቤተ ክርስቲያንና እምነትና ከምዛ አተወ ማዓዝ ከም ዝኾነ አይፈልጥኔ ግን ካብ ቁርባን ተፈሊኻ ዘሎና ክርስቲያን ህይወት ክርስቲያናዊ ህይወት ይልና ክንገልጾ ይخبደና ምክንያቱም ክርስቶስ ይለናል ማለት አይ ጸገም ይውልን ከምህራ ያምሂሪያ ሶሪ በያስ ያ ግን really underneath ሐሳብ እሱ ታይና ነርለና እስትምኒት ፍትወት attraction ዝብል ኢንፍሉዌንስ አለው ተገዛም ከጎብረ ስለዝኽል ተጽዕኖ ሰሎ ካኡ ነፃ ምዃን ኖ ነፃ እዩ ሕቶ ለና አነ ሪኢና ምምናይ እንድሕር زي فكاد خمي جيرخان حدار من براز إكال رئينا ممنا يندحر زي فكاد لنا خوينس خمينا نمرقو تتوهيلو اوكي نايمر ديفينيشننا تا يزحتو ndegنا ناتو حتو بحتو ملس مالتي مرعكن مرعو تخينا رئينا كن منا قالنا زبلي امبلايز قبر زحتو زي خمينا داك مرعو مجمريا رئيك منك خلالني ግን ኢየሱስ ክርስቶስ ሪኢኻ መምና ይክብል ከሎ እታ ዝቀዳማይ ዝጠቅስና ያ ማለት እዩ ታዩ ስጋዊ ትምኒት ማለት እዩ ትምርአይ ሄዋን ክልተ ዓይነት ምርአይ ነይርዋ ወዶ መጀመርያ ትሪኦ ነይራ ዝፍራ ኣብ ዝነብረሉ ቦታ ነይሩ ኩል ሻዕ ትሪኦ ነይራ ድሕር ግን ተምን መስዕለለት ግን ትሪኦ ከላ ትምኒታት ኣመንጭያ ወዶ ምስ ሪኢቶ ናይ ስጋ ትምኒት ናይ ዓይነት ትምኒትና ትዕቢት ዝኹል መንይዋ ያበሊዓቶ ስለዚ ሪኢኻ መምናይ ማለት مزينكا قال نستيت مزينكا أنس من يزدلي يسوع كريستوس مر حدار كل كله بمنتاي مسريتوه تيلنا نمنتاي هيوان أدم هيوان فتيرو نحرينا نمنتاي زبل مسرته كتحجزوا حجزي تدليا إيه لورا إذا حجز تاي حجزي تدليا حرشة محرس بحو نجرا مسنكا ديو أيكونن حجة أنا نقول وزخانة مسرتها وبتعمل important نجر تهليو حجزي تفترة له زخال لمبر نجزيها ونجر يخون أنت حجز كل يزخل خنياتو جزيها ونجر تفاعيو سازي نحدار تأيز الألم ونجر على مالتي بتعمل important زخون نجر كل اللون يخلطيه متحجز زدليو سندجنا تأيو نجزاهير من قصة موراسي مش جزاهير زي الألماوي هيوتنا من باري سازي نحدار مسرته تأيو حنت قال إنه حدا ودك ترى خلا ويودن قال ترى خلا نحدار كحاسو خلوا تأيو نعي حجازي تيس منيا إذا رز قانقو نمزح قدس مان قانقو زلوا تأيو حجز نديزل حجازي تيس منيا نعي تحجزني مخنياتو حدار كفت أخلك زهير حجازي تدليك كايلني ساز تحجزن منيا تحجز خطأيو زي الألم هيوتي مس كريستوس كي تفلخو عمري حسابي مسؤول غير نكنبر زي الألم هيوت نكورس كتحجزن تخيل منيا خمو تخوينو ترأيو حدار زل eternal meaning زلورا زل ألماوي تركم كله زخل أخونا عندي زل ألماوي تركم زلوا تحجز تبالقاليا تحجز بالقال دجنا تأيو زل ألماوي ما حدارس كونجو خينا جوز خينا ولا نمتى جوزا قالجاشني بتكريستيان زي تخون ندحر ما فساي وتو زي تحجزوس خيدو خلتي أمسي أول زقتهم تخينو تقوم اللوز حدار زي بلعو ستيو تخدنو قلعو ولدو موداتو أمسي أول ندحر خينو تقوم اللوز حدار زي ندوكم يتأمو نوعلم يتأمو أو كابي أمزلو سبات يتأمو أي تأمن حدار قد بتعم خبوريو بتعم قدسيو نمنتاي علامو قدس لزخونه يودو علامو كبر لزخونه يودو سلازي ناي حدار وانا ديليت أو زهير كو مسرته خلو عندي قدسنة مخانة أيو حجزنة زلي ناتو
ውሽጣዊ ዝኾነ ሚኒንግ ምርዳይ እግዚአብሔር ድፈጥርዋ ተሓዳር ስስ ንምንታይ ፈጥርዋ ከምኡ ድሕር ኮይኑ ኸኣኒ ሓዳር ክንሓስብ ከለና አንደኛ ንገብሮ ነገር እንታይ እዩ እግዚአብሔርና ክንልምን ኣይኮነን ድዩ ምክንያቱ ከመይ ጌርካ ትፈልጥ ትኽእል ስለ ፊውቸር ሓደ ወድስ ስለ ፊውቸር ሓጊዛቶ መንግስተ ሰማያት ንክኣቱ መንፈሳዊ ህይወቱ ዕንቅፋት ከም ዘይትኾነ ብምንታይ ክፈልጥ ይኽእል አንደኛ ዘልዮ ነገር እንታይ እዩ ጸሎት እዩ እግዚአብሔር ሆይ ንዓይ ሓጊዛ ምሳኻ ከይተፈልኹ ኣነም ክሕግዛ ክልቴና ተሓጋጊዝና ንደቅና ሕብረተሰብና ሓጊዝና መንግስተ ሰማያት ንኣትወሉ ከምዚ ዓይነት ሓጋዚት ምሳይ ከምፓኒየን ትኾነኒ ህይወት ዝመፁ ፈተናታት ትሕግዘኒ ንዓይ ደጋፊት ትኾነንስ ስኻ ኢኻ ትፈልጣ እሞ ርድአኒ ይብል ካልኣይ ከኣኒ እግዚአብሔር ተዋሃቦ ከዓ ፀጋ ኣለና ዶ ኢንተሊጀንስ ናይ ምሕሳብ ክእለት ኣለና ዶ ካልኣይ ከኣኒ እግዚአብሔር ንነብር ተኮይና ከኣኒ መንፈሳዊ ፍልጠት ኣለና ዶ መንፈሳዊ ኤክስፒሪየንስ ኣለና ዶ መንፈሳዊ ጋይዳንስ ኣለና ምሽ ሕዋትና ይኹን ኣቦታትና ይኹን ኣዴታትና ይኹን ኣብ ፋሚሊ ይኹን ኣብ ቤተ ክርስቲያን ኣብ ሳንዴይ ስኩል ኣለውና ስናቶም ከኣኒ ሓገዝ ከዓ ንረክብ ታይ መን ሓጋዚት ንዝብል ማለት እዩ ኣሕና ከዓ እንታ ቆልዑ ክንርኢ ከለና ምርኣይ ዘይኮነ ምምዛን እዩ ወላ ምምዛን ካልኣይ ብዙሓት መንፈሳዊ ደቂ ኣንስትዮታት ኣለዋ ንኣብነት ብዙሓትን ጽቡቕ ዝኾነ መንፈሳዊ ህይወት ዘለውን ክህልዋ ይኽእላ ግን ንዓይ ትገጥም ንረዳዳእ ምሳይ ትኸውን መን እያ ክንብል ከለና ምስ ጸሎት ተሓጊዙ ኣሕና ከዓ ብዘለና ኤክስፒሪየንስ በታ ንፈልጣ ፌስፉል ኮይና ብናይ እግዚኣብሔር መሰረት ክንመርፅ ከለና ከዓ እግዚኣብሔር መንፈስ ቅዱስ ይመርሐና እዩ ኢለ ይኣምን እዚ ናተይ መልሲ እዩ ከምኡ ንክሰ መጠን መጽሓፍ ቅዱስ ተደሪኸ ብቻ ክነግረኩም ዝኽእል ማለት እዩ ካልኣይ ሕቶ ንዓይ ኣብ ቅድሚ ኣምላኽ ካብ ዘለኒ ዋጋ ኣብ ቅድሚ ሰባት ዘለኒ ዋጋ እዩ ሚዛን ዝደፍአኒ ናብኡ እውን ሓሳበይን ደስታይውን ናብኡ እዩ ዘዘንብል ንዝብልከ ኣብ እግዚአብሔር ዘለና ትክክለኛ ናተይ አይደንቲቲ መንነተይ መን እዩ ዝብል ክንፈልጥ ኣለና ምክንያቱ ንዓብየሉ ማሕበረሰብ ከምኡ ዓይነት ማሕበረሰብ ተኮይኑ እዚ ኢንፎርሜሽን ካብ ማሕበረሰብና ሒዝናዮ ንዓቢ ነገር ክኾን ይኽእል እዩ ስፔሻሊ ሚድያም ዘንፀባርቆ እሱ እዩ ኣድቨርታይዝ ክኾን ከሎ እሱ እዩ ዘንፀባርቕ ድራማ ፊልም ተኮይኑ እሱ እዩ ዘንፀባርቕ ኣብ ኩሉ ነገር ዘንፀባርቆ ጓል ኣንስተይቲ ኣትራክቲቭ ንክትኾን ተመራፂት ንትኾን ተቐባልነት ንክህልዋ ናይ ውጫዊ ዝኾነ ነገር ፕሬዘንት ክትገብር እዩ እቲ ሕብረተሰብ ንሱ እዩ ዝቕበሎ ነገር ግን እሳ ካበይ ከተምፅኦ ትኽእል ዝቫልዩ ዝብል ነምበር 1 ክትምሃር ኣለዋ መንነታ እግዚአብሔር መን ምዃኑ ክትፈልጥ ኣለዋ ሳሳይ ዝሓሶት ክመፅእ ከሎ ሓቅን ሓሶትን ፈልያ እንድሕር ፈሊጣ ከኣኒ ሪጀክት ትገብሮ ኣለዋ እዚ ዋጋ ንኸፍለሉ ነገር እዩ ዋጋ ንኸፍለሉ ማለት እንታይ ማለት እዩ ክንታገሎ ክንዋግኦ ክንኽእል ኣለና it's not easy ወዶ against the current ንክትሕምስ ማዕበል በዚ ከሎ በዚ ክትኸይድ ከለኻ ክትሕምስ ከቢድ እዩ بينك تحمس بينك كتوزع يدخلنا نجر جن مس إجزاهير كوين كتجورا خل حاجة تشند في خلنا أكن مسبب زلنا واقع عند حركوينا ميزان ندف تاينا نجبر زلنا ماتي إجزاهير زجب أو بوتا لمن هي منايلنا هو ما تفري سوين حجي إجزاهير يوم نملخنا يمزلون يرم أملخ نملخنا يمزلون يرم ورا ندوم مس كاب يوحنا وانجيل كم عرفش دوست حزنا بزفات أو مس يسوع كريستوس كفات أتخلو طيب እግዚአብሔር አቦና አይክልዎ ከሎ እግዚአብሔር አቦኹም አይሆነ ይሎም ተዝኾነ ማን አይትፈልጡን ነርኩም ይኹም ይሎም አቦኹም ምን ይሎም ሸይጣን ይሎም ሶም ግን ማን ይም ነሮም ፈሪሳውያን ነሮም ኣብ እስራኤል አምልኮት ሓንቲ ምልኮት ያ ነራ እግዚአብሔር አምልኮት ያ ነራ ነገር ግን ቤት መቅደስ ስለተመላለሱ ፈሪሳውያን ስለዝኾኑ ካህናት ስለዝኾኑ ሊቀ ካህናት ስለዝኾኑ አምሊጦም ዲዮም አያምለጡን ንምንታይ እትን እግዚአብሔር ዝነበሮ ቦታ ስለዚ ቀየርዎን እግዚአብሔር ተምልኹም ክብሎም ኣይኸኣለን ኢየሱስ ክርስቶስ ኣሕና ኣብኡ ብጣዕሚ ክንጥንቀቕ ኣለና ብጣዕሚ ኣምልኾትናስ ቤተክርስትያን መፂና ስለሰገድና ኣይኮነን ኣብ ህይወትና ይግለጽ እዩ ትክክለኛ ንመን ከም ነምልኽ ኣብ ህይወትና ይግለጽ ሪሊ ላይክ እግዚአብሔር ኣብ ሰብ ዘለና ንዓና ዘሎ ኣመለኻኽታ እንድሕር ንህቦ ኮይና ቦታ ብልብና መሊእና ኣነ እግዚአብሔር ዘምልኽ ክንብል ንኽእል ቀይርና ይኩለና እዚ ቦታ ንሰብ ዝህበኒ ዋጋ እየ ዘመዝን ክትብል ከላኩ اوكي املاك منيو الى يحتتيو انا سيريس بتعمل سيريس يو قال ستيتي بكريستوس دم تجزاتسي ጨጉር ዓይኒ ኩሕሊ ጌጥ ምናምን ፋሽን ክዳን ምናምን ክገልጻ ከሎ ከኔ ኢማጂን ዋጋ አንዴ ነው ወሪዳቶላ ማለት እዩ ስተወዳድሮ እግዚአብሔር አምላክ ሰብ ኮይንላ سبس خوين الله فتأرس سب خوين الله مكرات تقبل الله تتصرف الله تفتبه له تجاريف تقطعت مويت الله
سجو قريسو دمو أفسيسو خفيلوا كأني زل عالماوي تنسأي بتنسأي وتنسأي هو مسوك نبرزل عالماوي إذا عدل هو خلو زخل واقاس بخدان بجامع بجيت بمنامن واقاك تو خلاص من يهل النفس حسير الله مالتي سبتشات قينو ملها خطأ قال نستيت إن النفس هذا لو ما تسبتشات قينو really ولا واقاس تيدمر ونا يزقوس منامن كله values أو اللي تتهيلو the price royal سواقا مسناي كريستوس دما وادا درو سدي واقا yeah it's actually sad أخونا ندي متعمي زحزن by the way هذا دك نستيو كشوا دا زي الكني كرتا كن شوا دي بالناد زي كيبل ممكن الناس لازلو خير بركة خن شيخ ونكون جن شوا دا زي الكن تايو ننشتي جزء يزمثل دك سبعة value خمسة يجورو خون مبر ناتكن value كريستوس مسرت غير كن تقصيل كن وش ميز لبخون زأمنو نجار تقينو ووجهو إكسبرس يقبري بعد أو وجه أبدنا يدقاو نجار بعد إكسبرس يقبري تقبر خلهن it's a matter of time سبك اختلكني كخوركني سن زريل نجار تخكلنا نجار خمسة لكن حجز جلس نايو عينة بحريات قاني واجزي ولو خمسة خنا كل فلت ولا زم ودا زقتلوني فلتيو أمرعك ما تخلقن ويزخن نجار تقينجن كبرتال زاقال زي أما خمسة لي زاربان يقول زي أما تلكف قال يا أخوانا تنيلو زاك تحلف كله سلام هم يعيشوا دحنا تخيلوا خاي سقوط ما تخلقن خلينا نجاريلو بعلنا مالتي زاقال خمس جيرة كدادنا دقاوي نجار واقع تكبر هم تايولوني أتوزلا نزخاليسة هم يعني تكررن كأوروا السابع على أيات تعدموا زي لازم نجار مالتي كن سمالت عندك تعطي تفاتي ولا مالتي هون of course 100% أطفال لا يبعهم زجور تقينا 100% ناطب تفاتي الساعة 5 أتكادن 5 أتخون بقى سبب جيرو الساعة 5 سلز جبرتها 5 سلز تخدمت يا زبها النجار يلا ويسححيتها النيا قدام كوي تساقعلون أسححيتها النيا تساقعلو دي قدام أي تساقعلون صدق تعطيهم بفتصم لأنه يعلم self control كافتن جلسة حموشته ناي منفس فري سبهلا self control وين دقنا عرسخا مجزأ حنتيا عرسهم خجوزهم قديته أمي ولا طرح زمان زيت خد حنت قال طرح زمان زيت خيد نفسهم خجوزو طرح زمان قد بقى نحلفت خلا نفسهم خجوزو ناي وعلم جزافير فيت حتى تلو تأمن النتي مبر أوغان ستيت بليمز جبار يهونن بدحريقوت ناي مسافر زلو تمنيتات عين بهجتات سجان يكون زرعين أوالد كم من زبل like again زي women like objectified مقاري وده نتا قالسي بمتعيني يزرع again بتمنيت ويب سجا من يوم تكن قديمنا ذكنا بالخلنا تيخونوا له مالتينو ناي سفرة ودات يخون ناي حدا كثما ودات يخونوا ناي حدا كلا ودات يخونوا دازم ما روده كنت وهنا أفتح حبرة تسبسي تعينت بيزك زخونة ناي رديت تأجم له مالتي بتعمل عنها رديت تأجم له وهالستيت بمتعيني أترزله متفرن دحر وزحو قدمي مرعنا يزموت experienceات دحر بزحو تمنيتات دحر بزحو حدث self control دحر زي يقولوا to the extent قالس كان مدفارس كان مقتل كم عينة self control دحر زي يقولوا تاي مالتي كانت فترة ودي الله مالتي زي كاز فترة ناتو تلقى إيميجنا لايكنس ودي الله خلاي رديتو سي محبر سب درجاس أما اللي خاطوس تاي مالتي تنورمال زفلتو قالستي تتخبر يا نايسب human rights مثل سبالو سب زي فقادة حتى دفيرة بزي فقادة مالتي مخبر أو حق constitution مزلويو مزحف قدس مزلو السنة كتحس فقادة نياتو خوينو سبزي نايسوقو اتمنيت من ياهل جزي ولو مالتي ورا إذا كن ببزح قطري تقاريو زلو حتى زي سفر زلو منام كباخلو ونفلتينا حنا مزعبنا له إذا حلفنا له تحلف خلخ أو داتي الله خفو يواقعوا ويتناخفوا أفتكس كتأت خلخا مالت دك أنت تعطيهم تفلت وهم اللي تسفز قبل دك أنت عبي تفلت أي أخن زلت أجمعت إذا حلفنا له حجم probably تحلفوا أو تخلنا تلوا أخن بعبي ومالتي so again ما بزحت يجزي بحبرة ما عبي تأجمي this is like نايت حبرة تأجمي يمكن فوكس كنت قارة زي الناس تأيون السبزهم كون جيروات هنا نبران كأجزاير يحقله كبيت مدرسة راح يحقله نتاقل زي اللي ورديت كلنا يخونن objectify جير ولا ساساي راعي تعوير له
سوزر إلى مناظر تغير له تاخم أجيروي لان حتى تخلينا خاني أوكي نعم ناس أنا سوشيال ميديا له إنترنت له ميديا أنواع الحجنا أمنت فقري له تي في نورمال تي في يسوي كوميديا فرق لنا خلوا كل شيء على ستيو فقري لنا يجزاير فقر بتتخلينا مزح قدس ناي قالنا يودن ناي ساين سويتن فقر قال يزي فلت يلن قد ما حدر زلوا ركبات ويقال مهلكاف منامن كم نورمال خوينو أميديا قرب كلا خاني ناي لومي لايك تكنولوجي مزيزولو نصبو نجزاهر نمقلقال نبوزح نقر كنت قامول دخلنا أو خاني بزح متفقت نقراتم مالو سلزي السوم دحر تتأكمت مدحر خوينهم نام عوار نام مسوار كأحالف خاني سقاوي فتوت باريا ناي مخان ناي سقاوي فتوت باريا ناي مخان باريا تلوزي باريا مخان مالت obviously total self control لوز غيرو مالو مالت يزوم سوات زيون so of course إذا بملؤ ناي ودكات ملكتيو إذا ودكات ملكت زين أبي كريستيان أو ناي كريستنا أمنتهم أوجت أمزلوناتهم وجوا مترازي خوننا كم حبرة تسمت أنا ولا حتى بتعم زليو إلا يأمن كم حبرة تسمت سفرنا خينا نرأيمه سفرنا خموز الحاس عند حرب زيحو it's not safe place عندك أنستيون بقوم لك ذكر أخلو أو تدلي أو تفتي أو تلخي فمو تبو إلى حساي بالليل يبلنا حائخن نعمة كمي إخن object سيخن لا يزل ملس زلوا ناتي نايس جاي فتوتيس ما فت أمتي إخن رسحي هون نزي أتأيّا فيك هون نزي أنا ما نم ودين حتى قال ما نم قال بعينة كريعة دلني زود أنا جاري أو ملها خطوة بتعمل زود أنا جاري مالتي ركضني هون كنت عملي سيا استي ندحر زي ما لسكوا خاينا مور فولو اب بحطوتات غارو اللي بزعوا أطلع على حطوتات أتقول لعليز جبكا لكعب زي خنا منجدي نعرسخا وقام هذا عم ميديات عالم ويخال تفلالي ده رجعت أتدمى يا عرسخا حفحف مبال عرسخا العلم مبال ممكح ويخاز مجرر نقوله مالتي يرأيو مالس لازم يزي مستجزابير زرعنا واقع مستجزابير لهذا النواقعنت هم بيلنا نتأثر. كتبعتيهم على especially nowadays gym خاد body image زبل أو دك أنا استيب تجازي خنا أو دك كتبعتيهم بتعمير له لكو أخوهم social media بدك كتبعتيهم تتكلمتم سوونتهم نمر أي منام زجبروا لزمان سلزو خنا obviously نخلتي كتكملوا نخلينا جن تواجع نهبلو مقدس لكع زي خنا كلا إخوان بوؤو مجرري وين دجنا ما مكح جرنا وسينا لنا قدس بقولو سهلنا نيرو إذا مكحتها ليش يمكحيلو سلازي اندحر بقرطي بملكع بكدادنا وي even the value of like تعينت موبايل حذاء أو تعينت ورقي أو تاي براند خدان تاي براند جامع كوني خل بو اندحرنا مكح خوينا نفسنا زلنا واقع بو بمهاب كأخ أنا حفا بيلنا نحن نوصل قينا obviously حسوت يزي قد كنريزل لنا حسوت زي أمن سب تاي رياكشن ناتين هم زعنتو زلنا ينا زي أي حياة ورطع دايتي لسب نسحو عوجا عنا يقولون مثلا لنا نخيد مش أبزك هون خلوك أنا زي same reaction نكلون نايو تايدي تاكمو واقع أوسي زمكو حلو نقرات بتناي انتن تخوينو حف مبالو مقرر منامزل كاو يسوس كريستوس كاو اسوس من النوتوس زل علي ودو نايتسب مخنياتو يسوس كريستوس كو يفكر وفتيو كاو زل على واغا كاو يسوس كريستوس زوص زل على واغا كل يخلدو كغررلو وي كمكحلو زخل حدثه ام ميدياتات يوصاب قال كاو بلعلي واغو زل علي مش يسوس كريستوس خفلو واغا ناي كريستوس واغا مغلص يبلون كاو زل على واغا يلن جن السو زمك حلو زلوا واقع كأستحتم برز لعلك خنا يخلن specifically بناي على خاطقينه أو بنفسه بمتأممان تخوينه سو من مخانو سلزي في التنبر من مخانو تفليتو it's shame أنا نفس هاك مكح وده بتنكر إذا مكح تخوينه صح نقول paralyzed تخوينه تاي يخون بملكعة تخوينه من على حرقة قات إمواسات حرقة من عم قات إموا قزات أوسه لو روح مام تاي تخون بهفت تخوين صح نقول تدخل تاي يخون يكون عندي سلزي of course
أيدلن كلاي أفت بحرقات منام بوطيقة مخاط قاني خالي مور مستتحزن من تايو نايسب attention مدلايو نايسب هم تعنتو زولنايو سب كمان ناس دولي value بمدلايو زندقنا يو ناي زهير أملكوت نساوي حليف كاما هابي مالتي فلو أبحثت هلو قصيلا للحتو منفس هايوت زلوا حنتي قوال بنايتي مال زنبره هيوت يخا سحت لخونه هيوتا بنات مال سحتتا محبرسب ያው ተፍላለት ጽንቶ ይገበረላይ ትችት ነው ነገር ማለት ስለዚህ ለዚህ በሃሚያት ጋፈጦ ታያኸት ትገብር ነው ያው ናይ ተሐጢያተኛ ሰቤቲ ታሪክ ኣብ ወንጌል ዝነበረ ኢና የና ሐጢያት እንደውም ዝስ በናይት ማሊ ዝብልና አግን ሐጢያት እንዳገረት خላ ኣብ ዝሙት እንዳፈጸመት خላ አፍተ አክሽን የምረኸው ማጎቲቶ ማምጽማ ሙሴ በእምነት ተቀጥቅጣት ሞት አለ ዋይሎ አቅድም እግዚአብሔር አሪዮማ እግዚአብሔር ግን አቅድም ኢየሱስ ክርስቶስ አሪዮማ ኢየሱስ ክርስቶስ ግን ታይሉ ይመልስለው ከባኹም ሐጢያት ዘይብሉሲ እሱ እምነ ልዕሊ ይውቃያ እንዲሉ ስለዚህ እንድህር بنايت مالي هو تايخون ولا سبناي لو معنتي وتام زيكون ولا بناي لو معنتي وتام زيكون جن سبيسيفيك بنايت مالسوس هنا اوكي لو معنت قال كريستوس يا لو معنتنا كريستوس تمليس لو معنتنا بيتوت اتيايا من النسم اب كريستوس غيرايا جن محبرسب اندحر بو عين زري اهل يخوينو سو تخكل يخونن تمحبرسب تخكل يخونن قليل ديو خميلكا ومستخكل يكون الكا منبر قليل ديو قليل يكون مهنياتو اب داي تو داي ببمعلتو زلنا هيوات زنصبارق سلازخونه سامراويتم افتي وتسو خلا تسنصلوتات كم محبرسه زمصلا تصعنو سلصلات ياودو نغو ماي زقدح قطري بصحي مدري خيدك تقدح خلاكو بقى اسو كم محبرسه كيتريكي تسمع الى يا خيدا نغير كن اكرك يل من خيدو ኢየሱስ ክርስቶስ ሆይዶ ማለት እዩ ስለዚህ تقند تأيو محورسك تغير أنت تغير تخيل دوسا يزحتو السودو تقبل اللواء تباورسو نو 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 لو ما عندك كريستوس يفوتون يموس متفوتون لكم دا دخلت نتحرسك تمهرو تخيل نو سيمبلي إسا مور إنفست تقبرو زي اللواء أبيتينا مور مصحف قدس بنزنبس مور منفساويت بزخونه قصري مور ناك ظاهر مس قربت قصري تايخونالو افتو وشط ازلو ناي سب زلوا بوتا اندانسه نغزاهر زلوا بوتا انداوسخه يخيدالو سمعنا لهم سو سامور ناك ظاهر بزقربت قصري منفسا هيوتا بزعابي قصري عبيت كريستيان غيزي ابزح لفت قصري ناك ظاهر اغلغلوت بزقربت قصري او صولت امنباب اب قدس قربان موساد or like sacraments engage بزخونت قصري تايخون الله سبيس عمره نايسب زلوا بوتا دا أنسة نجزابير زلوا بوتا دا وسخة خيط كله إذا حكي أهوتا ينجسي نجزابير حكي أهوتا ينجسي نجزابير حكي أهوتا بزنجس قصري نتسع أملها خطا زلوا فالي تايخون الله دا أنسة سلز خير تتوقعونه تاتم زمت الله سمعي تزرب شو زحر أبزح نجر زجبرة تايخون الله دا أنسة خير الله كلاي امنتي زناتي امنت opinion نايب على opinion يزولو زلخو not like biblically يهونا بالlife experience يزري كنتايو كم إلى بزوسقط أطري ناي حرة حساب أزماميون حد على الناس يزمت كل شيء عن زل الألم يهونن كم إلى زقتل مخنياتو consistency ندحر هالليوا أما نفسه هو تسال قد سالي ندحر كوينا قد سالي ندحر عابي كوينا at some point حد قويم بواه إذا أول أستغير بلي زهناكو واتفلت أدي خزي علوم نمزراب كاتويا سلزنا تاتايد رايزدلي أجزاير فوكس جيران مقص رايزدلي لزام نعم ترش حق براي الخون زيا قال كي تمرعوت أي تقري ويا قدش قرآن أي تقبلي بفلا عندنا بعد تحضر تقينا تبع الجزء عند حر كسأنه يعني قري لس مسبع الجزء يا بحدا كتقرر للوا يبهالي مالتي مسا بحدا ترحيا كتقرر زلوا زبيل ياو حامين عندريو مزايت بحالي مالتي حدا او فلالافزنا عقمي تاينا حيوان عدمك تأتلا قد من رعي تقرر لي بالحسابات بزح كزي الرأيو مالتي خالا عندنا بعد الجزء على الحليش سابينك تقرر يتخلن مسا كتقرر للوا يبهالسي الخانة مالتي الشي يوحنس ونجيل معرف شدشته كأصرير وعن حد نسكا حمسة زقلت
بزعل قربان نفلتو إيدا أماناوي سكو اندومون كمان نخلو ناتوم رياكشن تاينيرو قبيلي يوسو أيزي سكو اندومون سمعنا إلهم حدقهم مقيدهم حدقهم مقيدو خلون تحرب تعمي إمبورتانت زي كونا ناي كريستوس تقتلتي مجلس إيد رايزي خناس مسؤول تواهيدنا مسؤول مسك زابير حبيرنا ننبرو لما جدت زي كونا لما ذكرتها بتشان دحر كوينو نمتاي أملاخنا عنا كده المزيس برونغ رديت سوم زحسولو actual زخنا سجوا actual زخنا دوم دينا كنستي برخت عنا لود إلهم حد يقوم خيرهم مش تايم ولهم نيريس كروس نو هم كوي خنن هم خنن زلكم زكو مذكرتها أيوه ببانن بوينن خوينوسي جن مذكرتاي برنو نو سجاي ما يتولعنيهم داي ما يستيهم كلهم نيري هاي كدحنهم يمزيع نمتاي نعم كدحنهم مزيس بتجاجي ردي حد يقوم مخدو خلو نمتاي سوق يريو أيكون نعم ولا حيلهم هاور نظام عسرت قلت هاوريات تايلو صوم كتخدو اللي دخم يلو تاي مالتي ازي تخكلنا نحنا نقبل زلنا نايس كريستوس سجان دمن أمانا وزخنا نهيوتنا مدحنة رايزي كونا مسؤول تأساسيرنا تو هاي ناس جاي زي العدم يستي أنا مسؤول ينبر السمساي ينبر way like he abides in me and I abide in him abide إننا ندحركم أخوينو مالتي كم متزاي كون نيرو نمتاي نتوم سجاي تول العدم يستي كلهم حد يقوم مخد خلو زي ملسوا نعم لوز جيروا هنا تايز بزلو نو زي أزانا هيوت مجدي أقبلانتي لكم خدو يا قبلات لكم كيدو تزي خوينا نزيع ولا انتم 10 تقتميلهم صوم كتخدوا لي ديكم تاي مالتي صوم كود تدليم كود يخول يوم بل حساو ايقير نهيوت مجدنا احنا مس كريستوس املخنا نبر الله مجدي قدوس قربان مخانا قليص لناي كاو كن قدوس بيتر ستايل وكواخنا بيكن خير نهيوت قال لكاس قايلو سلازي I don't know معز كمزة عينت بهالساعة عدنا كمزة عتوا بيت كريستياننا أمنتنا كمزة عتوا معز كمزة هنا عيفلت أنيجن كريستنا أرثوذكس هوت كاف سجان دم نيس كريستوس تفليخا كم يخمز قال عيفلتنا أنا عليه بمزح قدس تمرتم يخون بهايمانوتنا تمرتي يخون بناء علنا كريستيان حدث كريستيان ناي كريستوس تخطى لي أنا ناي كريستوس يكل كله of course سجوا عندهم البليعي قتلاي نمتاي ما نسهات وهايمنا نسهات حاتسيم ناس تميسنا نمتاي فتو كومينين كنات ولا شمون كومينين يودا مسؤول كومين كنقبر مالتي مس زاير حبيرنا نكنبر مزاير حبيرنا نكنبر ذهبنا مقد قدس قربانيا خميله دا انا كريستياني كلي خل زين يبقى عليه اوبينين ميو خميله انا كريستياني كلي خل كا كريستوس سغانا دم تفلين دحر زنبر خوينا مسمر عزت تحازز تاي هاليو دحر مونكسي خوينا خندحر زي تبرع خوينا تقربي تخل ويست I don't know مخنيات maybe رديت سلازي بلي نايز بحالنا نايز بحال زكوني خيري نغرغر مسمر عزت تحز نغر تاي لو سبيشالي احنا نزارب زلنا بيت كريستيانا لنا كريستيانينا ارثوذكسينا ودو سو امناو سغا دم يلنا نامنينا مس كريستوس ننبرالنا مسؤول أبايد نخصم سنة حبيرنا نبرالنا مرعك ما تخلي خمس مرع مس قربان زت حزنا زفلالي نجر تايلو مس كريستوس اللهو تمرعي مس كريستوس كله يا مس كريستوس ينبر اللهو مرع خان ما يسمس كريستوس كنبري يقرب اللهو قدم مرع تمرعي خاني قريبي مرع قصر خل خاي يمرع ندحر أنا قرابيت نيرة زمرع واسا زي قراب ندحر كوينو again that's a good point هون ندي سو أنا نوعي ريكونسيدر قبرال لنا مالتي أنا قرابيت خوينا زمرعون سبقن قرب ندحر زيدا اليو زين إذا حق زي كوني خلد عن توصل مرع definition هي ناي نيرنا ودا the definition ناي مرع تأيو slowly مرع مالت تاي مالتي نقول خلنا حق زيتي ودا قدام هيوان كنت حق جوزيم زعت وزلو زقال كدان زي the covenant زي مسرته كريستوسيو موداتهم كريستوسيو زي الألماويو كم أصله زخانة يحجد ما مالتيو نايت relationship نايت قدس قربان مين زقورة بكاسيو دحرك تمرع مسمرع منام زت هاسخينه وكم مستمرع obviously كتقرب يا كاو قربان وزائي هوت يبلنا so I'm sorry I'm not sure مالي سيدي مالسكون جن the definition السيو مالت كا قربان تفليخا
ዘሎ ናይ ክርስቲያን ህይወት ክርስቲያናዊ ህይወት ኢልና ክንገልጾ ይኸብደና ምክንያቱም ክርስቶስ የለናል ማለት እዩ ኦኬ ቆንጆ ሕቶ እዩ ታይብላለሲ ሁሉ አትራክሽን ሁሉ ስጋዊ አትራክሽን ማለት ታይ አትራክሽን በትግርኛ ምስሓብ ሁሉ አትራክሽን ናይ ኦፖዚት ሴክስ እንድሕር ኮይኑ ወይ እንደገና ካጓል ወዲ ንጓል ተኮይኑስ ኩሉ ስጋዊ ትምኒት ዘለዎ ድዩ ካልኣይ ናታ ሰፖርቲቭ ያታይዙ ዘሎ ወላ ተሰብሱስ ኣብ መንፈሳዊ ህይወትናስ حجاز مخان خمسة حجزنا نفلتنا بمخنياتو دكما سلز خوانا منان مالتي دافلتنا خلنا let's say we are attracted to someone who might not help us to win over the kingdom of heaven do we let them go I mean you're taking a risk that's the point تعيدو زلو okay حجينا عملت maybe مبزحتي كذي عبدك تبعتي مكري خلي أنا بناتي experience عبدك تبعتي زريب أتأجم يقولون كم هرأي أم هيرياس أوري وياس كبراي yeah كان really underneath حساب السوتا إنا نرى لنا استمنيت فتوت أوكي نمتاي تمهار عنده هلو زي تمهار سبتر إلا خاط حرخينه كم رأي مزخ جبرائي نمتاي تو quality سو كتمال كجبرائي سلز داليا so again totally dismiss أخون كنت جورا زلهو خمولنا مولد أخون كن جيجايو أو منامني أخون كنت زلهو جن again تاي دليا evaluation كدليا مالتي توشت مسرته نعاز دليا له مسرته سي still attraction نمنتاي خنياتو بمنفساو عينو كينو ولا منفساو ما يكونت النعيم دمصلي من سمايت نكاتو اب منفساو هيوتي تحجزنن يلا اوكي سو السو كريستوس مسرات اندحر زي جبره خوينو تايدا مسرته why did he like her نمتاي فتيوا نمتاي دليوا سو اذن نعلو زملسو ملسيو intentional check جبرالو ግን ደሞ ሆም ኢሎም ተመርዓም መወዳእቶም ዲዛስተሪ ማለት ደሞ ይሆነን تردكم الله بزوح عينة مرعى نرينا موداتهم نا كريستوس تماتيهم تخيدهم ولا تقلعهم إلى الجمرة successful كون يخيليو كن ريسكي زوسد زلا ريسكي زوسد plus هم عينة motivation تهاليو I حطوا لنا أنا actually تخكل الجاج قبري خالده وش judgment نشتي بندز خوني سلز دلي attracts سلز خونه ياك حق زي خمسة خون تخلي عم نعمليلو ناتو judgment رياليستيكم زي كون يخلي حق تدرخه والثاني وبحق تدرخه زلوا عمل خاختنعه زي كون يخلي منتي بسمعيتو انفلونس كون يخلي لا يامن بقى انس كاب انفلونس نصا خوينا كاب خمس عينه انفلونس خمس عينه تصعنوتات خنياتو ناي سمعيت تصعنو سلازلو وي اتراكشن ناي سمعيت تصعنو الله وي فور شور كابزي تسمعيت نصا كابزي مغزات زي كابزي مجزأت زي ناس أكابز أربعة ناس أجبرنا مجمرة كأو ناس أكون على النيلو تتاجلوا ناس أتزخون ما كأو بلبو بكريستوس ناس أجوازي أتفتيوا نكد هنا نكحجزا هم عين سك جبرة يجبر رامو تدلي مراوي مراشو خلي نكر هنا الله مالت جن عندنا كافت قرن كافت أرعد كافت بارنت كوتس attraction زبد influence على تجزأ أم كجورس لزخل تزعنا سلوا كأو ناس أمخان no ناس أيه بناس عين الجاج قبري خلي سمعي تتوشت أي اللون يلو ناس أتجيرو دسيون كأو ناس أخوين خان أوكي بكريستوس فقر كفكرة كفتوا مو نبي كسان كتمت كتحج زيتوا كود حر تمت مالتي thank you